السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم خوتنا في محلات برانتو ولاية تيارت. طلعوا معنا نوريكم ال live. طلعوا معنا وبارطاجيونا ال live le maximum. مرحبا بكم خوتنا في محلات برانتو ولاية تيارت. نبداو. واش عندنا اليوم؟ عندنا هذا ال bouteille تاع deux places، هانيك deux places فيه trois pièces. ماشي coton؟ coton coton. هذا كان عندنا منو خلاص. هذا هاوليك زوج مخايل فيه trois pièces، deux places trois pièces. هذا bouteille coton. coton هذا هاوليك. شو كيف مطرح. افتح لي المخايط تاعو نشوفو. voilà هذا المخايط تاعو فيه زوج مخايط double face. صحيت. عندنا فيه فني فيه، ورينا les couleurs تاعو تشوف les couleurs. هذا deux places، هذا دار coton ماشي كيما تاع 150. حبيبي بانوا les couleurs تاعو. لا لا معليش معليش. هذه التيسة الله يبارك شابة ما شاء الله. عندنا التيسة هذا دار 270,000. 270. هذا 270 deux places trois pièces. bouteille coton. coton oui. ويجي فيه les couleurs بزاف الله يبارك. يعني les couleurs rose هذيك شابة، هذه بزاف شابة. عندنا تاع coquillage هذيك. شباب هذا شباب. كاينه هذه ثاني شابة. عندنا تاع deux places، هذا deux places دار 270,000. 270,000. فيه les couleurs بزاف، فيه les couleurs بزاف. هاملي couleurs تاعو فيه les couleurs بزاف. هذا ال bleu فيه ال grenat فيه les couleurs بزاف بزاف. وعندنا هذا كيما هذا هو في ال une place. هاوليك هذا يحوسوا حاجة في ال coton. une place. نحي هذاك الازرق برك. هذا une place. هاوليك une place ثاني coton une place. ال une place تاعو مخدة. ايه هذا une place هذا تاعو. فيها المخدة تاعو. تجي فيها مخدة وحدة. ورينا les couleurs تاعو. les couleurs les couleurs تاعو. les couleurs. هادو les couleurs تاعو une place. في les couleurs بزاف. هذا واش قدرنا نوريكم. شوف هذا une place هذا. شوفيه 1 متر 80 على 2 متر. زيدوا لنا les couleurs. هذا ال une place. هذا دار 240. هذا تاع بلاصة ونص. voilà في les couleurs بزاف بزاف. هذا يمكن les boutées غير حاجة مليحة. هاوليك les couleurs تاعو. هاوليك bouteille بلاصة 240 وال deux places تاعو 270. وعندنا هذا الموديل هذايا. هاوليك هذا فانيك. هذا لا هذا كبير. هذا فيه 2 متر 40 على 2 متر 20. واه هذا 3 pièces ثاني 2 places فور. شوف المخايط. voilà هذا المخايط تاعو. هذا هاوليك فيه 2 متر 40 على 2 متر 20 2 places وفيه les couleurs. هامليك les couleurs تاعو. يجي كيما في التصويره برك ال jeté ما فيهش هذا. بلا jeté. هذا بلا jeté 3 pièces. هذا ماشي 4 pièces. فيه ال saumon، فيه ال saumon، فيه ال rose، فيه blanc cassé، فيه الباج، فيه les couleurs بزاف. هذا دار 250,000. المحل في ولاية تيارت برانطو، محلات برانطو كيما l'académie. وعندنا هذا الموديل جبناه جديد بزاف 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 fort. هذا شغل style couverta couvre-lit. c'est couverta couvre-lit. هذا هنايا فيه double face. هاوليك فيه هذا كيما ال bouteille هذا اللي double face. double face هذا زوج صوالح في حاجة هكا. صحيت. هذا زوج bouteille في bouteille واحد. في واحد. صحيت. هذا double face. هذا جاي مقطن هنايا تاع الشتاء. ولا تحبي تستعمليه في الصيف هكا. تسمى نوريهم من بعيد هكذايا. خليه كمان. هاوليك هذا double face فيه زوج مخايط 3 pièces. هاوليك المخايط تاعو. هامليك اصبر، هذو المخايط تاعو هو double face، هو double face هذايا. تما زوج les couvre-lits في couvre-lit واحد هذا، وفيه les couleurs شباب شباب بزاف. شغل style couverta couvre-lit هذا، هذا بزاف فيه. ورينا les couleurs تاعو واش فيه. صح نوري لهم la photo. نوري لهم la photo. دوك نوريكم مليح خاوتي، دقيقة برك. voilà هذا ال rose تاعو، ال rose تاعو ال double face هذاك تاعو بالباج. شوف هو جاي bouti خشين بال bouti تاع صحيتي. عندنا هذا ال bleu هذاك، هذا ال bleu، ال bleu هذا ال bleu. شوف ال façade تاعو الزوجة. عندنا ال gris، ال gris تاعو ال double face تاعو. voilà صح. وعندنا ال bleu vert، هذا ال bleu vert هذا فانيك شباب، bleu vert واه ما قدرناش نفتحوهم بصح. هاي التصويره تاعها كيما هذا هو ال bleu vert تاعو، هذا ال bleu vert تاعو. voilà زيد حط لي فرشه. عندنا ال bleu هذا، ال bleu هذا. عندنا le gris هذا بزاف شباب، هذا موديل جديد هذا، وثقيل ثقيل ثقيل مقطن double face. هامليك les couleurs تاعو. هذا السومه تاعو شحال دار؟ هذا نعاونوهم 430. هذا دار 430 فيه double face. هو يسوى كثر كثر هو صح لا غالي. معليش معليش خاوتنا ماشي مشكل. هذا دار 430 الف double face، وفيه les couleurs بزاف شابين. فيه ال vert هذايا، فيه حاجة هذا يسوى كثر، فيه ال gris هذيك double face تاعو، وفيه ال bleu هذا ال double face تاعو، وفيه ال rose هذا اللي كنا فاتحينه هاوليك. فيه les couleurs بزاف هذايا. هذا دار 430. هذا زوج couvre-lit ات في couvre-lit واحد هذايا. والسومه 430 الف. ومرحبا بكم خاوتنا، ورانا في تيارت في محلات برانطو. مرحبا بكم خاوتنا معنا، واستنونا live واحد اخر ان شاء الله غدوه. ومرحبا بكم مرحبا بكم مرحبا بكم. بارطاجيونا ال live le maximum. والسلام عليكم ورحمة الله. نتلاقاو في live جديد ان شاء الله. سلام.